خلاص ما عندكش فرص تانية، يعني مباراه مش هتقبل الاسم على 2. أيوة. ماتش اقصائي في دور ال 16. طريقك صعب. الناحيه الثانيه بقى برضو عندك في المجموعه اللي معاك في نفس الطريق السنغال ومالي والكاميرون وساحل العاج او بوركينا وساحل العاج، برضو اجواءها هتبقى صعبه. ولو انت كسبت ان شاء الله باذن الله قدام الكونغو هتواجه يا اما غينيا الاستوائيه يا اما غينيا، فالطريق مش سهل. بس هي النقطه احنا خلاص اللي عدى عدى، عندنا اخطاء اعتقد ان الراجل عارفها. وانا بصراحه عجبني جدا جدا تصريحات حجازي وتريزيجيه بعد المباراه اللي فاتت على طول مباشره. أيوة. بمجرد ما الناس بتسالهم عن المباراه والفرحه والصعود كانوا يعني بيتكلموا بكل موضوعيه ومنطقيه. حجازي قال لك عندنا اخطاء وعارفين ان احنا عندنا مشاكل لازم نعالجها لان الفتره اللي جايه تبقى صعبه، فبالتالي لازم الراجل يبقى عارف ازاي يتعامل مع الكلام ده قدام فرقه. انا بقول لحضرتك احنا موقفنا يعتبر متشابه، احنا تعادلنا 3 ماتشات في البطوله، 3 تعادلات، هم برضو نفس الكلام 3 تعادلات، مباراه فيها هدف وهدف والثانيه برضو هدف وهدف قدام المغرب او هدفين وهدفين، والثالثه اللي هي المباراه قدام تنزانيا تعادل سلبي. خلي بالك فريق الكونغو 7 ماتشات قبل البطوله بالبطوله ما بيكسبش، هو كسب مباراه واحده قدام موريتانيا في تصفيات كاس العالم، انما قبل كده كلها هزائم، خسر قدام السودان وخسر قدام بوركينا مباراه وديه قبل البطوله. مش عارف ان هو يحقق مكاسب، لكن ده ما يمنعش ان هي فرقه عندها امكانيات جامده جدا، سرعات هتلاقي، حلول فرديه هتلاقي، دكه بدلاء جامده جدا في الجزء اللي قدام، عنده اكتر من لعيب، عنده مايلي مثلا في الحته اللي مايلي قدام بتاع بيراميدز، عنده ارتا، ومايلي ما بيلعبش اساسي ده بينزل كبديل، عنده ارتا برضو، موساكا، عنده ويسا واحد من هدافين المنتخب، عنده كاتوبا برضو واحد من اللعيبه. كل دول قاعدين بيبدل ما بينهم، 3 بيلعبوا و3 بينزلوا، تغييرات ثابته. عنده الراجل بتاع نص الملعب ده كاكوتا، ده حاجه جامده جدا في الكوره، يمسك الكوره بيحط الكوره في ظهر الناس، بيعرف يلعبهم كويس قوي. الكلام ده حصل في كذا موقف اثناء الماتشات اللي فاتت. فلو انت ما لعبتش باتزان وما صححتش الاخطاء والخطوط بتاعتك قريبه جدا من بعض، بالذات نص الملعب وعمق الملعب ما بين الاثنين سنتر باكين، المشكله الكبيره اللي دايره الفتره الاخيره، لا هيبقى عندك مشاكل. انت هجوميا كويس بتسجل وعندك معدلات كويسه وعندك ناس قدام عندها فوارق، سرعه، مهاره، شخصيه، تهديف، هتلاقي موجودين حتى في التوقيتات الصعبه. اللي بيميزك الفتره اللي فاتت ان منتخب مصر عنده شخصيه، مش بيسلم بدري يعني باللغه البلدي بتاعتنا كده، مش برمي الفوطه، لا انا بفضل اسعى وبشتغل حتى لو في الدقيقه 90 91 برضه بسجل. ده دليل ان اللعيبه عايزه، بس التامين الدفاعي والاخطاء اللي بتحصل بالنسبه للوقفه والتمركزات والتقارب الخطوط والارتداد الدفاعي، ده شغل مدرب لازم الراجل ان هو يشتغل عليه بشكل سليم. لكن مباراه زي ما حضرتك قلت احنا مش هنلاعب الارجنتين يعني. الكونغو فرقه كويسه، اللي بيحصل في المفاجآت ممكن مقلق شويه، لكن منتخب مصر لو لعب صح هيكسب. انت لعبت صح قدام غانا رجعت، لعبت صح قدام الراس الاخضر رجعت، لعبت صح قدام موزمبيق برضو رجعت. بس كنت بتتاخر وبترجع، بس بترجع لما بتلعب صح. لعبت صح امتى؟ ما هي دي النقطه يا كابتن، ان انا اخد من الايجابيات. يعني انا ماتش غانا الشوط الثاني لعبت صح جدا. ماتش الراس الاخضر اتفاجئنا ان الراجل ملخبط الدنيا في التشكيل، خط الظهر ونص الملعب وقدام، يعني استنى لما جه فيه هدف وبعد كده عايز يرجع تاني